وفي الحقيقة ما عايشه ما والو. اللي بغات تظلم راسها وتزوج بشي sécurité، لا اتاي لا سكر لا زيت. واحد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة حتى الله. الشك من الصداع ديالك مسموع حتى الراس ديال الزنقة. وا سير سول هاد البراد هذا يجاوبك، وسول مول الكرا. بلاتي بعدا نشرب شي كاس ديال اتاي يرجع ليا الدجاج، وديك الساعة غنتفاهم انا وياك. انت شفت هاد البراد اشتري فيا خاوي. واش انا اللي كنصنع اتاي؟ راه اتاي خصك تجيبو الا بغيتي باش يتقاد لك بيه اتاي. وانت ما تعرفي تكالي، ما تعرفي ديري حتى شي حاجة. اش بغيتي اللي ندير لك في بلاصتو؟ تيد وانت شي عارفه انا راه 8 شهور ديال الخدمة كنضرب العذاب، كنبقى الليل نهار الليل نهار كنبقى ندوبل في داك الشيء، وفي الاخر كتجي تقولي لي انا هكا. وانت اللي كتلومني على اتاي. اتاي جيب اتاي، وجبتي اتاي وما طيبناش لك. ملي ترى قلت لك دابا 8 شهور، راه 8 عيب شهور. علينا الا جبتي اتاي ما طيبناش ليك. ويني مشكلة دي، كنقول لها 8 شهور وانا العذاب كنضرب الكور في العذاب ويحرتوا عليا وكل شيء، وفي الاخر كتقول لك فينا هو اتاي. واش داك اخويا تزوج النهار الاول؟ وانت راه انا ندمت كاع حتى تتزوجت بك انا كاع. حتى 8 شهور. 8 شهور ديال العذاب. ضربنا خبزي، صبري عليه وسكتي لي على شحال من حاجة، ساكتين على الدل وساكتين على القهره باش تقول لي ندمت تتزوجت بك. وراه 8 شهور ما مخلص دابا، اشري فيه راه 8 شهور. واش كاين شي واحد يبقى يضرب في 8 شهور ديال العذاب في ال sécurité وفي الاخر ما يتخلص ما والو؟ راه صابر. انت كتزيدي انا الهضرة كنسمع ليه وعاوتاني كنجي نسمع الهضرة انا. واش تبقاي تبخي لي انا راسي؟ ما تبخيش لي راسي. هاد الزواج هذا الله يلعن بو هاد الزواج هذا كاع. سير اخويا، انت اللي جات معاك تمشي، الله يصاوب وصافي. يلاه شو هاد العيشة هادي، مول الكرا اتاي سكر الزيت، مني غنجيبهم نسرقهم الله اعلم. والمعيشه غالية، 2026 دايزه بحال صاعقة. الله يصاوب وصافي. السلام عليكم. خويا بخير حبيبي. الله يحفظك. امالك اخويا بنت ليا كاعي. اخويا كنبقى نسمع في الهضرة في الدار، وانا يا خويا 8 شهور وانا خدام ما تخلصت ما والو، كنضوب الليل مع النهار 24 ساعة. ما قلتش يدير شي واحد كيخدمو 12 ساعة، انا 24 ساعة صاحبي، وفي الاخر ما خلصوني ما والو. حشومه عليهم اخويا والله. هاد ال sécurité هادي الناس واكله فيها العصا، خصوصا انت مزوج وعندك مراة، اش غتوكلها اش غتشربها؟ هادشي راه حشومه وحق الله العلي العظيم. وليت كنمرق ندخل للدار اخويا مهدي، والله ما كنلقى لا سكر لا زيت لا اتاي لا بوطه لا خبز لا والو. خويا، اش العيشة هادي اخويا؟ ديما كتبان ليا مرتك خارجه من عند نسيبتك، والله الا كيبقى فيا الحال وحق حتى انا الله. زيدني عليك اخويا، راه انا ما نسيبتك بقيتش حامل مكالي راسي انا. او حتى انا خدام بحال ما خدامش 8 شهور اصاحبي وانا خدام في ال sécurité، وفي الاخر ما داروا معايا والو. حتى هادو راه الدم ديالك كيمصوا لك بشوية بشوية. كنمشي كنهضر مع ال patron كنقول ليه خويا الله يحفظك راه عندي وليدات وهادي وهادي ومسؤولية وتابعاني وهاز الدار كاملة مسكين. في الاخر ما بغى يدير معايا والو، كيقول لي سير يكون خير سير يكون خير سير يكون خير. انت راه عارف سير يكون خير شناهي. السير بقى تسنى دابا ولا كيشوفني كيقلب الدورة، باقي خدام معاهم انا لحد الان كيقلب عليا الدورة. حشومه عليه، ما خصوش يدير بحال ما هكا. لا حق راك هنا غدا امام الله غتاخذ حقك. هذاك الشيء اللي كاين ديما كندعي الله كنقول ليه الله ياخذ فيك الحق. ديتي كون راك كنتي كثير. تاع راسك ماشي مشكل، تاكل الخبز. مسؤولية. عندي مسؤولية. تا صاحبي مول الحانوت يتسالك، مول الكرا يتسالك، كلشي. مرتك فيها الجوع، ما كانش عليك تتزوج اخويا عاد. والله زربت وحق الله زربت وعذبت معايا ديك بنت الناس، حتى هي صابره معايا، امها حتى هي واخا هكاك مسكينه دريويشه في شكل ما كتخليهاش بلاش. خويا شنو نقول؟ كتشوف خويا. حشومه عليهم يديروا بحال هكا، الله يدير شي تاويل الخير، الله آمين. يفرج عليك. ويلا خويا نتمشاو صافي، دير اللي دار الله هي اللي كاين. وهذاك الشيء اللي ما كاين. عندك ما دير، هاد الشركة راه نصابه، راه اليهود اخويا. والله عذبونا في حياتنا اخويا. يلا خويا هذاك الشيء اللي كاين. هادشي كي دايرة امي؟ لاباس وجدان، اش جاك تجيتي؟ كديره؟ وامي هذا لا. مالك ياكلوا باس؟ واختي الكرا، الماء، الضو، زائد اتاي ما كاينش، السكر ما كاينش. ما عندكش الزهر في هاد الدنيا. ودي الله يصاوب وصافي. ياكوك باقا جيعانه. زيدي بعدا عاد الروح. الراجل قال لك 8 شهور ما خلصوش، خدام sécurité. هزي خذي الزبدة وخذي ال confiture وخذي لا، لا يخطيك اميمتي، والله الا قاتلني الجوع. ياك. شدي. شكرا. بسم الله. الله يحفظك امي. ومالهم 8 شهور ما يخلصوش؟ يا ويلي هو خدام فابور ما كيدويش على حقه. ما عمرني ما سمعتها 8 شهور اش غياكل اش غيشرب. هاد الشيء راه ماشي قانون. فين ما يمشي لعندهم يقول لهم خلصوني. غمسي ما يبغيوش. عتقي راسك. فين ما يقول لهم خلصوني ما يبغيوش. ايوا يخرج من الخدمة يبدل الخدمة. كولي خدي غمسي. انا غنوض نعطيك باكيت السكر وباكيت اتاي على وعدي وسعدي. اودي الراجل والله يتقهروا لي، قتلوه ليا مسكين بالفقصه. جينا نقولوا غنتفكوا، خدي الزيتون، قلنا غنجوجوك ونتفكوا، الساعة باقا لاصقه فينا. مكتوب الله كيتصرف. كولي تكولي. اما جينا نتشكاو عليك رديتي لينا في السطل اللي جاي طل. وبنيتي انا راه بغيتك تكوني احسن مني، ماشي تكوني ما عندك والو ما لاقيه ما تاكلي. بغا تعمري اتاي ما لاقيه سكر، بغا تعمري اتاي ما لاقيه شيبة ما لاقيه نعناع. اش هاد الجواج؟ اللهم بناقص. كون بقيتي تعط راسك شربي. الله يجعل البركة. ياك ما تفقعتي حيت قلت لك جينا نجوجوك وبناقص. لا لا. يومك ما بغيتيش تاكل، خذي زويتين. عبدا ما عندوش منين يدوز وصافي. كولي كولي دابا يدير ربي لي فيه الخير. انا غنوض نجمع لك السكر واتي والشيبه، سيري بعدا ولي عمري عاتاي ونجيب لك الزيت. والله تسنيني انا غدا الكوزين نجيب لك داك. لا لا غطاك عليا امي. كولي بعدا كولي كولي كولي، بقيت تاكلي ما تنوضيش حتى نجي نجيب لك داك الشيء على وعدي وسعدي. والله امي ما عنده منين يدوز. نار هاد امي مسكينه قارتها، كل نوبه جاية لا سكر اتاي زيت، كنجي نكريسيها. اودي الله يسهل على هاد الراجل وصافي. اجيتي اميمتي. ايوا واش غندير؟ راه كتبقاي فيا. اش غندير؟ اش لا لا يخطيك عليا اميمتي. انت ها الزيت باش تقضي، ها هو الزيت. لا لا يخطي. ها هي ربيعة السكر، ها هي باكية ديال اتاي، ها هي الشيبة. ولكن ما لقيتيش عندي فلوس. وامي راه بلاتي باقي لي ال confiture نجيبو لك. تسناي تسناي. الله يا ربي الله، هاد امي هادي ناوية تعطيني الدار كاملة واقيلا. ها ودي والله تقجرت عليها، كنحس براسي قاجاه انا. لا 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 هادشي كاين عندي، شكون غياكلو؟ ها انت بنيتي، ها هي قرعه confiture، ها هو املو، بلا ما تبقاي مسكين تصادعي معاه. تا هو راه ما كرهش، وولاد الحرام راه كياكلوا الناس فلوسهم. هاد الناس باش غيعيشوا مني ما عطاش 8 شهور فلوس؟ واختي ما عرفت، انا ما كرهتش نمشي لعند هاد ال patron ديالهم قجوني. الله ياخذ فيهم الحق قسما بالله. كل لقيتو خويلات الزيت على خويلات الزيت غالية. هذا تاي راه حار ما تقويش منه. ها الشيبة، ها اتاي، ها السكر، ها الزيت. مني غنتخلص انا قريبا نتخلص، لان تريت باقي ما داش ليا. راه غندير لك شوية دجاج والخضره ونجي ندور معاه. الله ييسر ليك اميمتي والله يسهل عليك. وصبري صبري معاه، انا غنوض ونمشي عنده مسكين. صافي الله يسخر، الله يسخر اميمتي. يلا نوض بنيتي، نوض. هاك الله يصاوب لك. هاك شدي هاك. ها انت لك على الراجل خدام بلا خدمة. زيد بنيتي يلا يلا الله يعاونك اميمتي. دابا ربي يصاوب. السلام عليكم patron. كي داير؟ بخير الله يحفظك. انت واش رزقنا باش تعطيني لنا ال patron ولينا نسمعوا الهضرة من عند الناس؟ بزاف ديال الحوايج 8 شهور راه بزاف. راه اش نقول لك، راه ما عنديش انا، راه ما عندي من نجيبو، راه دله. وراه دابا انت هو الشيف ديالنا، وملي كنمشيو دابا الاكثرية كلشي ديال الناس ما مخلصينش، ودابا الزيت غلا وكلشي غلا، وعندي الكرا وتابعني المصروف ديال العائلة على قدو، واش غنبقى انا صابر وكايا؟ راه انا راه ما عندي ما ندير والله. راه انا وشوف لينا مع ال patron الكبير كاع باش يدير معنا شي تاور. 8 شهور راه بزاف، واش نبقاو نضربو حنا 24 ساعة في ال sécurité وفي الاخر ما تخلصوش؟ وصافي باش ما كان راه غنرد عليك، غندوي مع ال patron الكبير ونقول ديما كتبقى عليا الشيف بالكاسيطه، نفس الكاسيطه، دابا يكون خير دابا يكون خير، دابا نعيط لك دابا يكون خير، ما درتي معنا والو. باش لما بغاوش نحط لهم ال tenue ديالهم ونمشي نقلب على راسي. صافي هاد المرة دابا غندوي معاه باش ما كان رجع عندي. صافي الله يدير لي فيها الخير. سير الله يعاونك. هذا سلام عبد الله. سلام امي بخير. كي داير؟ الله يحفظك. بخير الله يكبر بك. انت باقي ما بغيتيش تخرج من ديك الخدمة اللي بلا فلوس؟ وانا امي راه صابر معاهم، قال لك حق راه غنعطيوك في هذا الشهر هذا، حنا كنتسناو معاهم صابر. كيكذبوا عليك اوليدي، لقاوك دريويش وباركين دايرينك ضحكه. هاد الشهر نعطيوك، هاد الشهر نعطيوك. قال لي غدا نسقيك الكامون، غدا نسقيك الكامون، شي كامون ما تسقى. راه 8 شهور دابا وانا خدام معاهم وفي الاخر ما داروا معايا والو. ما عندهم ما يديروا معاك وكيتفلوا عليك وكيحرثوا عليك. سير دير لاباني، دير الصوفه، بيع الكبال. راه غيخصك راس المال باش غدير البديل، راه ما كاينش. سير ال marché الصنادق وتجيب خضيره طيب وخاك ودير الخضرة بلا لحم. وانا راه 8 شهور هادي دابا اللي خدمت غتمشي حتى ولفتي العكز، بقى غتبقى صابر، غيخلصوني هنا يخلصوني، هما ما غيخلصوك وانت ما غدير والو. ما كنبغيش نخرج معاهم النسيبه للعيب، هذاك الشيء علاش. ايوا خرج معاهم اللعيب، مالهم هما والديك؟ يكونوا والديك غدا ما تخرج معاهم، شو كيوليو تسافروا نبقاو الجوع. وما كنعش الناس، راه ما كنشوفوش 24 ديال ال sécurité راه كيخدموا 12 ساعة، انا راه كنخدم 24 ساعة. ايوا بقاوك اولدي ضحكه، بقاوك ضحكه. قول لهم راني مجوج وعندي مسؤولية وعندي مراة وعندي الكرا وخاصني نصرف، خاصني نخلص الضوء. ايوا انت ساكت ليهم. قلتها لهم النسيبه، قلت لهم انا راه عندي مسؤولية، وقلت لي تابعني الكرا وهز مصروف ديال العائلة وهادي وهادي. قال لك اليوم غيكون خير، حنا غنشوفهم دار معايا والو، راه غنعرف اش غندير معاهم، غنشوف ما احسن. سير دوي على راسك اولدي، الدرويش راه ما يعيش في هذا الزمان، راه كيبغيو دوك الشمكاره ودوك العفارت. دابا راه كنحترموهم كيصاحبونا. ما كاينش الاحترام، احترم امك وباك الله يرحمها، هما هادوك ماشي ديال الاحترام. واش انت غتبقى خدام فابور؟ المراة ما تاكل ما تشرب ما تمشي للحمام، لا مرضات باش دوز. اولدي هذا الشيء راه بزاف. سمحي لينا نسيبك. لا انا ماشي على شي حاجة، ماشي انا على شي حاجة، ديك راه بنتي مشروطة عليا. قال لك الحملة خنت كيهزو مالي، الله يعاون، دير شي حال راس. شو النسيبه مسكينه طاحت فيها دريويشه معاونة معايا وخا هكاك، اما كون طاحت في شي نسيبه مع قربه والله ما تعتق علي، والله ما ترحمني ولا شي حاجة. الله يدير لي فيها الخير، حتى الدريه حتى هي راه صابره معايا، الله يدير لي فيها الخير وصافي. واحد السلام. وعليكم السلام ورحمة الله. اخبارك؟ كلشي مزيان؟ والله الا بخير الحمد لله. انت اللي وجدتي هادشي؟ واش هادشي اللي عطا الله. سمحي لي انا عذبتك معايا يعني. يا ودي راه وليت نادم علاش تزوجت بك وكرفستك معايا. راحة راه كلشي منهم هما، راه ماشي منك انت. 8 شهور ديال العذاب كنضرب فيه على والو. 8 شهور كيف ما قلتي ديال العذاب، راه مشيت عند امي جبت من عندها اللي قسم الله، عطاتني مسكينه الزيت، عطاتني السكر، عطاتني اتاي، عطاتني الشيبة، عطاتني مسكينه املو، عطاتني confiture. واخا عطاتك راه دير النفرض، هي عطاتك امك. انا غنبقى نسمع الهضرة من عند الناس، راه نسيبتك هي واخا خدام انا وبنادم الناس عايشين معنا في الدار. الهضرة غتوصل غتدور. وشكون عايش معنا حنا باش غيوصل الهضرة؟ ما تعرفي، انا راه كيما قلت لك عذبتك معايا، راه 8 شهور وانتي صابره عليا، ولكن ما لقيتش شي حل ولا شي بديل. المهم تغدى ليا مع راسك. شنو هو الخبز؟ وا كاين عاد معلقه الساعة اللوبيا. وا هادشي اللي عطا الله، راه اللوبيا كتقهم اصلا. خلي ما عندي انا كان الماء. يا ودازي تقول شوف وجهك. ودابا شنو هو المعمول؟ اش غندير مع هاد الخدمة هادي اللي خدام معاهم؟ وا ما نكذبش عليك، دعيهم ولا شوف اش دير. كون جات عليا انا راه نمشي لعندهم ونقجهم. وراه كنمشي وكنهضر معاهم وكنقول ليه رانا راه محنسر وعندي مسؤولية وهادي وبزاف ديال كيقول لي سير صافي يكون خير يكون خير يكون خير، سير صافي يكون خير. ودابا ولا كيشوفني كيقلب وكيمشي من طريق اخرى. وعلاش زعما؟ انا دابا داخل في الشهر التاسع دابا وباقي ما تخلصش. ما كيخافوش الله بزاف. انا راه هادشي ما بغاش يتفهم ليا والله. وكون لقيت شي بديل راه غنبدل هاد الخدمة هادي. وما عليك عاد شكاية حنطرا عرقك هذاك. حتى شي ديما ال sécurité ديما كياكل الدق. هذاك الشيء اللي كاين. الله يحسن عوان كاع les sécurités. تما خارج مع 7 العشية. راه اي واحد خدام عند شي واحد في شي ادارة ولا في شي حاجة راه وانت كنكون خدام كتبقى مسكين الليلة من 7 الصباح حتى 7 العشية. كنبغي نخرج مع 7 العشية باش يطرون بلاصة ديال العشية. كيقول لك حقا بقى راه السيد راه هرب ما بقاش باغي يخدم معاه. كنبقى ندور حولو ما يهرب يمنقوا عليه الخلاص شي 8 شهور. المهم سمحي لي مرة اخرى وراه باقي راجع للخدمة. تنجيو نهضروا نكملوا في هذا الموضوع. كول بعدا على والله ما قاد، والله تتاكل، والله ما قاد. واش انا وجدت تيبكاك؟ غنجيو غناكل ولا ندير لك خاطرك. دابا تابعني الخدمة باقي عندي ما يدير. توعدني؟ صافي كنواعدك. صافي الله يسر لك الامور. ودي الله يسهل عليه والله يبعد عليه ولاد الحرام، الله يهدي على هاد مساخط الوالدين قسما بالله. لا ودي. السلام على المهدي. اهلا اهلا ام الفاتحة. لاباس؟ بخير. لاباس. كي داير مع الصحة؟ الحمد لله. شتي داك عبد الله راجل بنتي خدام مسكين عفابور، قافية مسكين ودريويش، هو ما كيدويش على حقه. امي فتيحه راه الشركة كاملة ما مخلصاش. واش 8 شهور هما الناس اش غياكلوا؟ حشوم. واش كاين شي واحد خدام وما كيتخلصش؟ حشوم. وراه حشومه، راه الحقره هادي. هاد الناس اش غيعطيو لولادهم باش غيكريو باش غياكلوا؟ عام هادي ولا مع 8 شهور كيحرثوا على الناس بلا فلوس. امي فتيحه تقدي ديري واحد لاجر. اشنا هو؟ دابا انت عندك la retraite تاع المرحوم الله يرحمه، كون هدرتي لي شكريريسه تاع ال dessert وخليتيه يبيع وشري بلا مسكين ما يبقى يتعذب وخدم فابور. سيري عاد البنية ديالك وفرحها وديري اجر عند الله سبحانه وتعالى. وانا غنعطيها ولدي، خاصو يكون راجل وما يخسرش دوك الفلوس. عبد الله راه درويش ما مبلي ما والو ومعقول. مسكين راه كيخدم بالحلال، راك انت شايفه كلشي. انا عارفك وكنقدر. راه 8 شهور 8 شهور هو كيضرب تماره وصابر معاهم. ولا شي صبر، صبر كيدبر. الدم ديالو كيمصوه ليا امي فاتحة. الله يمص لهم القلب، الله يجعل اللي خاد شي ريال ديال عباد الله ما كيخلصهمش، الله يجعل ربي يعطيه العذاب. امين. انا غنمشي نعطيه شي بركة ويدير كروسه ويجيب ال dessert ويترزق منه، واخا عاقم تلقاوت باش ياكل هو وديك الدريه. على شحال قدني انا غنبقى نعطيهم؟ راه خصو حتى هو يعتمد على راسو. ايوا في سيره امي فاتحة فرحي. دار الله ما عندهمش الاولاد، كون عندهم الاولاد كون ربي بخبرو. او الدار كلشي كيتسال مول الحانوت مول الكرا مازال انتيا حنينه وكتكالي عليه. شحال قدني انا نبقى حيه، غنبقى عايشه ديما، راه خصو هو يدبر على راسو. على وجه بنتك اش غديري؟ ويلا الله يعاونك اولدي. الله يعاونك. كيبقى فيا مسكين الدري هذا والله، كيتعذب مسكين وصابر وخدام فابور. هاد الناس هادو خصهم يحسوا بالدرويش ويتعاونوا معاه ويفرحوه، كيمصوا ليه الدم ديالو وعنده الكرا وعنده الصير ومول الحانوت كيتسال. والله الا حشومه عليهم وحق الله. اش غيقولوا الله نهار غيموتوا؟ اش غيقولوا الله سبحانه وتعالى؟ راه كاين الموت، جاب الله نسيبتو مكاليه عليه. سلام الفاتحة، الله يرحم لك الوالدين. الله يرحمك. كدايرة وجدان؟ لاباس عليك؟ بخير لاباس. كداير راجلك؟ الحمد لله. وانا راه جايبه لك اخبار واعرة. اي اختي اخبار كتفرح. زيديني مهمتي. انا رانا شديت الفلوس ديال la retraite. اييه. وغادا نفرح راجلك، غنعطيه شي بركة يدير هادي dessert يولي بيه يجيب فلوس ديال النهار كله. الله يسهل عليك مهمتي اللي درتي هكا. بلا ما يبقى خدامين عندو قلال اللحية عام هادو ما عطاوه والو. واش هادو تسطاو ولا باغيين يسطيونا؟ عذبوه. وهذا الراجل اش غياكل باش يخلص الكرا؟ هو سرو تا هو صبر عام، الشهر الاول الثاني ما خلصوش، خاصو ينوض يبعد منهم يقلب على حرفه. كرفصوها مهمتي الكو قسما بالله. 8 شهور هو يخدم ويدمر، مرة بالليل مرة بالنهار. في الاخر كنا كانوا شي فلوس ما كاين والو. دابا انا غادا نعطيه يتقدم من ال marché وغنشري ليه كروسه، يلا ويتكل على الله ويورينا حنة يديه. الله يسخر صافي، الله يسهل عليك. ايوا اللي عليا انا قلتو. الله يسهل عليك. عرفتي ال dessert اش دايرين منه الناس ولاد جيراننا؟ نقسم لك بالله مجوجين منه ووالدين منه ويخلصوا منه الكرا، واللي كان عكاري بيت شرا دار. dessert فيه الفلوس. ورا داكشي اللهم مسكين تا هو راه ديك المعاناة. راجل يبرك عاد جيت الحمام ولا يبرك جيت الجامع. المشكلة ولا يمشي للسوق. المشكلة ظريف مسكين، ما فيه لا نقير لا ما كيضربني ما كيعايرني ما حتى شي حاجة. ورا ديك الظرافه ديالو هي فاش كانوا لي رزقو، كو كان قبيح وشمكار كو عطاوه رزقو، راه حيت هو دريويش وحاضر راسو ما عندوش المشاكل، داكشي علاش حاقرين ليه. وعام عباد الله ما عطاوش فلوسو. ورا الزبان صعيب، راه الناس عندهم اخيب حاجة هي تخدم sécurité ولاو يحرتوا عليك كيف ما بغاو. وكنا كانوا شي فلوس ما كاين والو، حتى حاجة ما كاينه. دابا هما راه هنينو 8 شهور تقول ما عرفت كيتخلص 18 مليون، والناس راه ما كيشدو 60000 80000 والله ما كتقدهم، عايشين بالكريدي، اللحم كريدي، الزيت كريدي، الخضرة كريدي، ما عندهم مساكن. على اله الله محمد رسول الله. الله يكون في العون هاد الناس اللي خدامين ب60000 وعندهم 4 5، وهاد الناس تما ما بقاوش كيولدوا واحد ولا جوج. واش بنادم مقود عليه والد 3 4. الله يصاوب الجميع. آمين. وانا غاده نوض حلي عليا الباب نمشي في حالاتي. ايها ميتي الله يسهل عليك فاطمة. وصافي راه غدا غادا نعطيه الله يسهل عليك والله يسر لك امورك. ويمشي يعمر وما يتضارب مع حد ما يدوي مع حد. لا اللي صامو حيت هذاك مالين ال dessert. راه لا صاومتي وما شريتيش دوك الشمكاره كيتضاربوا معاهم. راجلك راه ظريف يسكت، والبلاصه اللي فيها المشاكل يحيد منها. يلا نوضي وريني الباب، نوض نمشي بحالاتي. فيها الخير وسلام. السلام عبد الله. سلام الله بخير. بخير. الله يحفظك. دير مع الصحة. مزيان. وانا غادا نعطيك شي بركة ودير بها كروسه ديال ال dessert. مرحبا امي، انا ما نخسرش ليكم حتى انايا، راه ما غنحشمكمش. ولكن خاصك تكون راجل وشجاع، ما تضارب مع حد، ما تعاير مع حد. راه عارفاني ما عنديش مع المشاكل. وحنا عقلنا لك، حنا عارفينك درويش، ولكن راه كيكونوا الجنون وكيكونوا الشماكريه قباح. انا كنت فاهم هذوك امي، كنت تما غادي جنب الحيط، انا ما باغي لا دير ودن كيال وعين ميكا ودن فورميكا، هذاك الشيء اللي كاين. وما تسلفش، قال لك اللي سلفتيها تلفتيها واللي كلتيها تقنتيها، قال لك سلفني لا تسلفوش. صح، انا ما غنحشمكمش. صافي، انا نولي نبيعو نبيعو نشري. خدمة sécurité من اليوم فصاعدا. صافي نسى ال sécurité واللي سير عطاوك فلوسك. كيعذبوا عباد الله، الله يعذبهم في حياتهم. واللي سير لا عطاوك فلوسك هي هذيك، ما عطاوكش خليهم منهم لله، حسبنا الله ونعم الوكيل. الله غيخلصهم. اي والله ياخذ الحق، يخلص كل واحد. الوالدين تتيهم. ايوا يلا كون مزيان ونوض بكري وسير ال marché وصوب كروسه، جيب البنان والتفاح والليمون، كل نهار اش تجيب. ال marché راه كاين عامر. هذاك الشيء اللي كاين، غنولي نمشي لل marché بكري، غنولي نصلي بعدايا الاول باش الله يكمل عليا. كتخرج من الجامع سير لل marché، نمشي لل marché نتقدس. راه ما كان الحال، راه العمل عباده. وراه عرفتي والله العظيم ربي غيسر لك على قد نيتك، راه غيعطيك، فهمتي؟ ولاد جيراننا والله العظيم الا من ال marché والدين ربعه وكارين بيت وواكلين وشاربين وما خصهم حتى خير. جاب الله نتوما لقيتكم واقفين معاكم شي نسيبه اخرى ولا شي بنت الناس اخرى. حتى حنايا لبعضياتنا، حنايا الفلوس اش غنديروا بهم الا ما نفعنا بهم بنتي وراجل بنتي. وتا انا راه غنتهلا فيكم، وداك الشيء كاع اللي عطيتوني راه غنرجعو لكم. لا ولدي ما بغيتوش، عخوض الله يسامح لك فيه. اش غندير بيه؟ روج بيه وطيب بيه وعطي لمرتك تصرف. الله يعاونك. الله يحفظك. يلا الله يعاونك، الله يخلي لكم صحيحتكم. وشو نسيبه الحمد لله. الله يا الكسوة ديال ال sécurité bye bye. صافي غنحيدوا الفقر والميزيريه، نمشيو نبداو نبيعو الشرا. ولا dessert كوالا ليمون، كوالا ليمون، كوالا ليمون. اقرب اخويا قرب، كوالا ليمون، شي حاجة زينة، ماكله وعصير. كوالا ليمون، كوالا ليمون، كوالا ليمون. كوالا تفاح، الليمون. زيد مرحبا. اللي بغى ال dessert مرحبا بكم، مرحبا. كوالا ليمون، كوالا dessert، dessert ومنه عصير. كوالا تفاح، كوالا ليمون، كوالا تفاح، كوالا تفاح، كوالا ليمون، كوالا ليمون. زيد قرب اخويا زيد. الليمون تفاح، الليمون، ليمون تفاح. زيد اللي بغى العويسرات، العويسرات زيد. كوالا ليمون، كوالا ليمون، كوالا ليمون. كوالا ليمون.